Donc, salam alaikum. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو premier exercice في Microsoft Excel. D'accord. Donc عندنا بتي طابلو هذا تيتكون من 4 colonnes article prix initial rabais prix accordé. Donc عندنا هنايا donc total moyenne article le plus cher article le moins cher compteur. Donc غادي نشرحو كل واحد à quoi sert. Donc rabais يعني به هو بحال واحد remise, donc c'est une réduction de prix. D'accord. D'accord. Donc عطينا هنا هما دوك غادي ناخدو من عندهم الشركه اللي غناخدو من عندهم هاد لي زارتيكل هادو عطينا 15% de réduction. Donc نشوفو هنايا الاسئله اللي مطلوبه. Donc lance Excel puis 12 un nouveau classeur. On l'a fait un par travail 1. Donc tout le monde va lancer Inch'Allah un nouveau classeur, va être comme une page vierge comme ça. Voilà, une feuille vierge, d'accord. Donc pour renommer, donc j'ai ici feuille 1, clic droit, renommer, ou là tout simplement double clic. Donc effacer l'ancien nom. اسم قديم تنحاولوا نديروا الاسم الجديد ديالها واللي هو travail 1. Voilà. دونك هكذا تنغرميو ولا في ولا بغينا نديرو لا مثلا شي كولور دو فون تنحاولوا نديرو كليك دروا كولور دونغلي. فوالا. دونك غادي نزيد واحد لافي جديده شوفوا معايا. دونك تلاحظوا بان هيا لافي باغ ديفو ديك لافي اللي كانت في 1 ولات travail 1 ولا couleur de fond. Donc appliquer une couleur de fond ici في l'onglet ديال الكلاسر. فوالا ديال لافي دو كالكول باردون. دونك باش هاديك الساعه غادي نرجعو ليكزيرسيس ديالنا réaliser le tableau situé à gauche. Donc ميمكنلياش دونك ناش دونك نعاودو. دونك tout simplement هو عندي ديجا هنايا. دونك ندخلو للكالكول مباشرة. On demande de calculer le rabais, prix initial fois le taux, prix accordé, prix initial ناقص rabais. Donc نبداو نبروغراميو هاد لي فورمول دابور هما الاولين. دونك prix initial rabais. دونك prix initial. دونك دائما الاكسل باش يعرفنا ما بين دوني وما بين فورمول بلوسين ايغال. هذا هو باش نفرقو ما بين ان دوني عاديه. ان دوني يعني تنسيزيها لوتيليزاتور تيسيزيها من كلافيي سواء كانت نيميريك ولا تكست. اما فورمول ديما تنبداو بلوسين ايغال ولا لوسين بلس. دونك لي دو كا سون كوريكت. فوالا تندير ايغال. دونك شنو عندي هنايا لا فورمول هي بري انيسيال فوا لوتو. بري انيسيال دونك هو هذا فوا لوتو فوا هي النجمه لوتو. دونك هو اللي عندنا في سي 1. هنا جاو قال لنا واحد ان بي utiliser la référence absolue pour C1 le سين دولار. دونك هنا علاش يقول لنا لو سين دولار؟ لان هذا الرابي شنو هو لا فورمول ديالو؟ هو البري انيسيال. داكوغ يعني الثمن الافتتاحي ولا الثمن شنو تنسميو ديك الساعه. دونك نضرب في الرابي يعني في 15%. هذيك 15% هي في سي 1. دونك لا ريفيرونس ديالها هي سي 1. دونك خصنا نديرو لو سين دولار علاش؟ باش نحولوها من ريفيرونس غولاتيف ريفيرونس ابسولو يعني من مرجع نسبي لمرجع مطلق. دونك باش ندوز من المرجع النسبي للمرجع المطلق خصني ندير لو سين ايغال. عندك جوج حوايج، اما دير دولار تكتب سي من كلافيو عاوتاني دير دولار 1 باردون دولار 1، او الطريقه الثانيه لي غابيد تتسيليكسيوني سي 1 وتطابي لا توش دو فونكسيون F4. F4 راه فيها 4 افي. داكوغ فيها 4 ديال لي فونكسيون. فيها ابسولي اون كولون ابسولي اون لين. هنايا غولاتيف اون كولون ابسولي اون لين. هنا ابسولي اون كولون غولاتيف اون لين. هنا سي اون ريفيرونس غولاتيف. دونك يمكن نطابي 4 فوا باش تنشوف هاديك دولار لان يعني تنتقل من ريفيرونس غولاتيف ريفيرونس ابسولي فيها 4 افي. فوالا
دونك حنا بغينا نفيكسيهم بجوج لا كولون لا لين، دونك خصها تكون دولار بين فيهم بجوج صافي. اي جو تاب اونتر. دونك في هذه الحاله هذه دونك خرجت لي 14 درهم فاصل 85. دونك هذا 14 درهم فاصل 85 غناخذها انا، يعني غينقصوا لي من الثمن، يعني هو اللي غادي نحسبوه من بعد بري اكورد. دونك نحاولوا غوكوبيو لا فورمول. فوالا هي تغوكوبي. دونك تمشيو للبوينتور انولي. كاينه بليزيور ميثود. دونك نعاود هاد الطريقه. دونك تمشي لهنايا عندي واحد بلس، عندي واحد بتي كارو، تلاحظوا معايا بتي كارو. فوالا فيغ وهذا. دونك عندي واحد بلس نوار، كليكي غليسي. تري بيان. انولي. كاين اوتر ميثود. جو سيليكسيون هاد لا بلاج هادي، تندير كونترول في. باردون، ندير كونترول سي بعدا كابتوري هي الاولى، نسيليكسيوني هادشي هذا وندير كونترول في. فوالا. دونك نسيت ما درتش كونترول سي دونك بور كوبيي لا فورمول. دونك بري اكوردي شنو تيساوي؟ تيساوي هو كيما عطينينا في لا كيسيون بري انيسيال ناقص رابي. بري انيسيال هو هذا ناقص الرابي. فوالا عاوتاني ميم شوز ريكوبي لا فورم. دونك راه مكاينش حاجه صعيبه. دونك حاولوا تثقوا في نفوسكم، ديما نبداو بشي حاجه سهله. دونك وان شاء الله في التمارين المقبله ديما غنشوفوا دي كيسيون دي كوسي كوم سا يعني ونجاوبوا عليهم باش نحاولوا نبراتيكيو الاكسل باش ان شاء الله نوصلوا للاهداف ديالنا. ولا هو خصنا نوصلوا هاد المعلومات، يعني الاكسل خاص اي واحد براتيكي ما يخافش منه. دونك واحد الاكسل خصنا نتعلموا الدروس والتمارين، يعني تكون واحد اون فاصون كلير، تكون واحد الطريقه سهله اللي يمكن كلشي يستوعبها ان شاء الله. و دونك ما نساوش ان شاء الله باش تدعمونا، ولا كانت شي ملاحظات قولوا لنا الى اخره باش ان شاء الله نطوروا هادشي باش يمكننا نوصلوا لابعد حد في هاد الفورماسيون ديال الاكسل. داكوغ. دونك نمشيو نحسبوا توتال يفو يوتيليزي. هنا غادي نستعملوا لا فونكسيون somme SO. تنكتب SO دونك كوم سا. فوالا دوبل كليك و تنسيليكسيونيو لي. فوالا موين كذلك تنديرو موي. دونك هادو فونكسيون بري ديفيني هما كاينين في الاكسل. article le plus cher c'est la fonction max. Donc double clic, ça sélectionne le plus. Article le moins cher est 1000. C'est la fonction 1000. Donc là معنا des fonctions تندخلهم لي بارامتر ديالهم جو فاليد تعطيني النتيجه. هاي البارامتر لاحظوا البارامتر خصو يكونوا صحاح. والكونتور يعني شحال عندي من ارتيكل شحال عندي من ارتيكل. دونك هنايا كاين تنستعمل واحد لا فونكسيون سميتها كاينه ان بي وكاين ان بي فال. انا غنستعمل ان بي فال علاش؟ باش نسيليكسيونيو لي زارتيكل. فوالا لي زارتيكل يعني تكستيل من روبو حتى الماشينه كافي. جو فيرم لا بارونتيز. فوالا ديما لي زارغيمون هادي تتعني اون بلاج دو بوين يعني من الى دو A4 à A8 يعني دو بوين تتعني من الى. جو فاليد. فوالا تعطيني 5 ارتيكل. داكوغ. Donc, on a calculé le total moyen de tous les montants. Voilà, retrouver l'article le plus cher, l'article moins cher. Donc voilà, on va faire un petit exercice. Donc là, un exercice facile, mais chez les saibans. Donc, on a une mini facture. Donc, on a les articles prix unitaire, ravi, donc pré-accordé. On calcule pré-accordé la formule d'Yellow. Donc, l'Excel, دائما ما نكونش خافوا لأن لي فورمول ضروري تيتعطاو في لي كيسيون، يعني تيتعطاو تيقولك مثلا كالكولي هادي بدلات هادي. دونك انت خصك كيفاش توظف تحط لي فورمول كوريكت في لي سيلول. دونك هكذا تنكونوا هنا الاكزاس اول. خليت لكم الراحه والسلام عليكم.